يا حلاوتك، والباشا بيصور ايه عنده تحت؟ يقوم اصور ايه تحت؟ بيصور السمك. وحياة امك السمك برضه. انا عمال اعدي لك من اول ما جينا حاجات كتير بمزاجي، لم نفسك. انا مش فاهم، انا من ساعه ما احنا جينا هنا وانت فاهمني غلط خالص ليه؟ تعمل ايه يا بابا؟ ايه يا كلب البحر انت عايز ايه؟ تعمل ايه؟ انا ببص على المراكب والكونتينرات اللي معديه من هنا، خليك في حالك انت. والله بص على المراكب تحت، ابص المراكب معديه جنبنا تحت اهي. لا طب هتعدي الموضوع وتلم نفسك ولا انزل لك انا بنفسي؟ لا خلاص يا بابا، على ايه خليك حضرتك اعمل اتفرج على المراكب براحتك. مش على ايه في حاجه على ايه؟ يا ايام سودا انت يا زفت. ربنا يستر مش بستريح. نعم، اللي انت عملته في موبايل صاحبك ده يا كلب البحر. ايه ده؟ هو قال لك ايه ده؟ اداهولك ايه ده؟ اه يا اخوي، جاي يقول لي طنط كسرهولي صلحهولي. اصلحه لمين يا كلب؟ ايه اللي انت عملته ده؟ ايه يا امي، انا والله العظيم كنا بنصور من غير قصدي، وقع اتكسر، يعني اعمل ايه طب يعني؟ انا مالي، انا مش مشكلتي تصلحوا له انت. من اتلف شيء فعليه اصلاحه. عليه اصلاح يا امي، انت عارف اعمل كام؟ ده 5000 جنيه عشان يتصلح. والمسامح كريم يا حبيبي، مسامح ليه يعني انت تصلحوه؟ في ايه؟ ومش صاحبك يستحملك 5000 جنيه؟ والله شفت في ثانيه دلوقتي قلبت ازاي عشان سمعت السعر بس. بص يا امي يعني احنا نصلحوا له بقى امرنا لله، اديله 5000 جنيه. ما انا مالي انا يا اخويا، ولا انت تديله موبايلك يكسره زي ما كسرت له موبايله وتبقوا خالصين. نعم، محدش يقرب من موبايلي. لا هتديله موبايلك يا كلب البحر يكسره رجلك فوق رقبتك.